مساء الخير يا حلوين، مبروك المعارس. الليلة عيد وانت حبيبي، يا ليلة العيد أنستينا، جددت الأمل فينا. يا ليلة العيد الليلة عيد والكل سعيد، الليلة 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 عيد، الليلة عيد وانت حبيبي. يا طير يا ضوي لعشك، قل لي متى بضوي انا عشي، من لي تشفني هذه العيشة قلبي من الفرقة. يا طير يا ضوي إلى عشك، قل لي متى بضوي وانا عشي، من لي تشفني هذه العيشة قلبي من الفرقة. بكي والراس عادة بترخيشة قلبي من الفرقة. يا طير يا ضوي لا عشك، قل لي متى بضوي أنا عشي، من لي تشفني هذا العيشة قلبي من الفرقة. يتحرك والعين من جورن، جفات بكي والراس عادة تنخيشة قلبي فرقاك. يا طير يا ضويلة عشاك، قل لي متى بضوي أنا عشي، من لي تشفني هذا العيشة قلبي من الفرقاك. يا زمن بتكسي وتكسي وتكسي على خيار الناس، واقف بقربته يسقي. ما هو من ينبيع زمزم إذا شريف منه العلي يشفي. وانا عدولي على معبري جالس على الكرسي، قرات تقوم القيامة يرد ياه ويسقط الكرسي، ويجي المحاسب يحاسب خفيف الأحمال يمشي. صبر عالصبر ساعة وعسى بعد
بعد الصبر تشرب من الحالي والصبر عند العاب طاعه وعقب الصبر مضمونه يا زارعين العنب ما بقى تبيعونه لما يا سهيل العين ما تبيت في استعالي انك من التفرقه والذين لك ايام مسهونه يا زارعين العنب ما بقى تبيعونه ولاهم على قلبي وهوالي ما زال في يدهم قلبي تميتوني وتحيوني يا زارعين العنب ما تبيعوني لما يا سهير العين ما توهدي بيد في سدع عالي انك من التفرقه والبين لك ايام مسهون يا زارعين العنب ما بتبيعونه بعد موتي وانا ابقى ستبقى عندي مديون يا زارعين العنب ما بيعونه بلاني بهم ربي ولاهم على قلبي وهوالي وما زال في يدهم قلبي تميتونه وتحيون يا زارعين العنب ما تبيعونه يا زارعين العنب ما تبيعونه يا زارعين العنب ما تبيعونه. كفاه الله لي عدا ولا سلم عبر يمشي وسيفه يا عرب مجرود عند النوب عامد في الجبال كفاه الله لي عدا ولا سلم عبر يمشي وسيفه يا عرب مجرود مثل النوب عامد في الجبال برينا اللحم من عظمي بنات آدم وخلينا شريه المفصل المجرود عند النوب عامد في الجبال جبال السود كفاه الله لي عدا ولا سلم عبر يمشي وسيفه يا عرب مجرود عند النوب عامد في الجبال هاجرين بغير رم تجمعنا بيوم احمد ونبني القاعده من شرعنا المحمود عند النوب عامد في الجبال ورب الكون وحده بيننا يشهد ولا يحضر معي شاهد ولا مشهود مثل النوب عامد في الجبال
في الخد قد القلب مني قد خلى جسمي مثل اللحم ذي مقدوم مثل النوب عامد في الجبال. كفاه الله عدى ولا سلم عبر يمشي وسفه يا عرب مجرور مثل النوب عامد في الجبال. هذه الشيلة إهداء من أبو فهد بمناسبة زواج أولادهم جلال وأحمد وعلي وفايز. كلمات محمد زيد العبدلي، أداء ولحن عبد الله بن حميد ومحمد بن مالك، تسجيل وتوزيع استوديو 5 بالمكلا. قل لأبو فهد يا شدك وانا اخوك ابشر لا توصي علي ما بغيت فيكم وصياه غالي القرن واهل القرن اغلى اكثر خاص البن قدم الهم مكان عليا كل ابو فهد اشدك وانا اخوك ابجر لا توصي علي ما بغيت فيكم واصيه اهل القرن واهل القرن اغلب اكثر خاص البن قدم لهم مكانة عالية انت والبن قدم لك وازواجك الافخر قلعة الهبارة والعز والنوم اسيح يا ديار الكرم رحب وبالكنج الاحمر نحو حيوب دوادي عمدة بالمدفاية وانتوا اهلا لا يا اهل الشرف والحاميه والف مبروك للعرسان عودي وعنبر فوق 70 باقت ورد مني هاديه وابشروا يا لصالح بن سعيد المعبر هي كبر وايد نخوه كام المربايه اجنب سعيد وابو راين قسم ما تعذر وهدي ابو صالح وعارف محمد تحيه واخوته وعيالهم خير الرجال الناقية علي وعمار وابو سالم
محمد لبتر لحسن هو البن صالح أهل العادية وبلغ دام أبو سالم وابنها الأقدر دنيا خصها يا أهل الشرع الوفية والمعريس يبلغهم سلامي ما كرر أدخول القفص والبيت والمزواجية فايز واحمد ليلهم لولاويه ليلهم نو يا ابو فهد شلان صدر ساحق قمت الابداع روعه قويه اضرب نواف محمد عنا واحضر جاي للقرن من جزان اسلام مجيه قول كامل باقيه علب ناصح موقف ما يصلح العتب يا دابسيني باقي يا الحميدي بيشيل قاعد عسكرية والبصلوا على طه شفيع المبشر وسلموا على البيت والصحابة رضية قالوا له بصدق منتهى بهجر الحميدي بيشيل قاعد عسكرية والبصلوا على طه شفيع المبشر وسلموا على البيت والصحابة رضية وسلموا على البيت والصحابة رضية قالوا له بصدق منتهى بهجر يا الحميدي بيشيل قاعد عسكرية والبصلوا على طه شفيع المبشر وسلموا على البيت والصحابة رضية
يعقوب وابنه قد جمع موسى وهارون بجمع يعقوب وابنه قد جمع موسى نشرنا في أسبوعية وصارون حسب الطلب يا خالد حسب الطلب قال بو حيدر نشرنا في أسبوعية وصارون لجل خاطر عين غالي والذي في الكون بيكون يا مطول في غيابك مسكنك في العين ذي جمع يعقوب وابنه قد جمع موسى بعد 10 أيام بيجون وانقضينا العشر ما جو واللي قال لا زال مسحور Thank you.
متأثر ومحسون، عشتي مثل مصيب وصواب يا أحسن، وان قلت ما طلع موجب خيالي هكذا العشاق يل. بيجمع موسى بيجمع موسى وهارون المكله مبعده نعم ومرحبا مسافه مبعده بين المكله وسيون للهواء والقلب في قلبي بنيت قصور وحصون والحبايب مذكروني لو برنه هرت رقم تلف في الكون يا محبي لا تروح مثل ذيهم يره Thank you.
يكفوه بيجمع موسى وهارون. قال بعد العوس ليله ريحها ما ورد ودخون لجلها. قال شاعر جيت من شعب قيدون. الله اكبر على الذي هم عن محمد ما هي. أحمد مقدر للمحب شاكر للمحب شاكر وممنون باق في الباب المحبة جبت له قرصه. ايش لي الهواء والعشق له معنى وله مبدا. اهلي يرضيك قول لي ياك حيل الطرف والنون. انت باق اصعه بغيه وانت باق جالون جالون هو وانت باق جالون. في عصا موسى في عصا موسى مولع هي ويا تابوت فرعون ضاع ما بين الجرابه قلبي العاشق ورسول ورسعون مرحب يا مجد مرحب مرحب Thank you.
كله للذي جونا وبيجون فاتحين الباب كله للذي جونا لا يقفي من عشانا ضيفنا والبر معجون ما قنعنا من هواكم لو عطونا مال قارون ريت قلبي بيتقنع باغسل قلبي بصا عاد ربي بيجمعنا بيجمع بيجمع يعقوب وابنه قد جمع موسى وهارون داخل المعرض عجبني كل ما جد زين صالون البنك وبواب زينه والسرج ليزر يرجنون لكن المودي الثاني ما هو حسب الشطرطون ما هو حسب الشطرطون كل شعر بيعجبني ذي يخرج هرجمه كل شعر بيعجبني ذي يخرج هرج موزون كل كلمة بشتريها لو ثمنها ألف مل باضرب في كل واجب عندي مزرج ومرش عندي مزرج ومرشون يا ظليني عاد سرك ذي معي في الجوف مكنون لا مديل لك وانت لي في العشق مديون ما علينا من كلام الناس اللي هم من كلام أهل الحسد مهما يقولوا مهما يقولون الصالون قل له صاحب الصالون قل له في ثمن قفل الدركس في ثمن قفل الدركسون ان بغى مليون حاضر وان بغى 20 مل Thank you.
قلبي قد تقلنا باخذ قلبي بصبر
والخاتم صلوا على النبي. اللهم صل على النبي.